بدأ قليل يتأجل العناصر. هذا علاء الطويل وجهد العظيم العسل ذلك الحقيقة. سوف أذهب إلى البيت لكي أشوف التي ثم رفض العدو. أين هم البشر؟ راحوا الفاكتوري. أوه لا، إنسان سوف أقتلك يا إنسان. أنا قادم. إنسان يا إنسان، أين أنت؟ يا إنسان أنت تقتل أنت للغاية. سوف أعود لأنتقم من السكواد الذي حوالي سجين ليس في جنة في الجولة الماضية. أعطيني 18 زين في ذلك المكان الذي لا شيء. Oh my god, Scott. وينك يا صاحبي وينك؟ Oh my god، عودة. أين الكبر؟ تقدمش يقتلوني. لا ده هو المكان الذي تم إخفائي فيه. Oh my god، طلقوني يا عباد. هذا هرب السكواد الذي كان هنا منذ قليل. هرب علم بأنني سوف أنتقم، لذلك هرب. الآن لا أرى أي أحد هنا. التفسير المنطقي هو أنه هرب. هناك عدو قريب للغاية. سوف نعود بعد قليل. رجع والعود أحمد. هنالك إنسان هنا. استمعوا في مكاني. واستمع في مكاني. فلا تطيق الفيديو ليس أسطوري، ولكن